صباح الخير يا حلوين، صباحو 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 يا حلوين. بما انه نحن لسه بشهر الخير وشهر الرحمة، فأعمال الخير لسه مستمرة، ونشر ثقافة العطاء لسه مستمرة أكيد، ودعمنا للجمعيات الخيرية اللي هو واجب علينا نحن كناس معروفين على ال social media، واجب علينا كلياتنا انه نستمر فيه. اليوم عندي زيارة خاصة لمشفى الناس. تشاركنا فنودي بالحديث. فاليوم عندنا زيارة خاصة إن شاء الله لمشفى الناس. رح أخذكم بجولة بهذا الصرح الرائع، ورح أطلعكم على التفاصيل لزيارة اليوم. خليكم معي. شو؟